انا قلت واه ça va pas, je dis non, c'est mon wifi, je pense. حتى تليفوني ما عجبتوش الحكايه. باهي، donc باش نبدا من الاول نقول bon يا جماعه، اليوم باش نحكي لكم على شنو اختصاصي. تحكي note note، خو برسمك خو tu n'es pas blanc pour rien، خذ ورقه. خير خير خير. هاي voilà، ها جاب، ها وقفت لك فيها. هاي صحيت، الحمد لله عليك، جيتي في اخر saison وقفت لي. باهي، انا اليوم باش نحكي لكم على اختصاصي اللي هو السياسه. باش نحكي في موضوع اللي انا نفهم فيه على الاخر. صحيح. يلزمك باش نحكي لكم في موضوع اللي انا نفهم فيه على الاخر، تعمل لغة سهله. اليوم انا باش نحكي في موضوع اللي انا نفهم فيه على الاخر. bien sûr، الناس الكل تعرف اللي هو اختصاصي هو السياسه. لا اسمع، تو واحد تو يقولوا لك واحد كوارجيه، الاخر يقول لك هاي بوتوكس. بوتوكس وكذا، قول انت كيف بساعدك، انا ما نفهم كان في السياسه. صحيح. نفهم مليح كان في السياسه، باش نحكي في السياسه. بالك تخيل استاذه سونيا الدهماني خير مني ولا ايمين ستار. اي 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 اي. خاطرني ساكته معناتها ما نفهمش. اي صحيح. بالك تخيل سونيا دهماني خير مني ولا مش خاطرني ساكته معناتها ما نفهمش، معناتها ما راني نفهم بالكدا ونحب نفهم ونحب نبسط الوضع السياسي في البلاد اليوم. للشعب الكل. للشعب الكل، voilà. ماني انا نحبهم على الاخر خاطر ونخاف عليهم، donc نحب نعاونهم باش يفهموا بالكدا. voilà، راهو اسمع، essaye de faire court comme ça. Après, quand c'est sur internet, ça serait bien que ça ne dépasse pas les 2-3 minutes. Ah, il faut pas, sinon c'est trop long, c'est chiant, oui, bien sûr. Non, t'inquiète, t'inquiète. Parce que plus c'est long, même moi je regarde pas quand il faut la partie. Ah. Ça, on fait un carton avec derrière. Ah, donc tu dis السياسة كيما الحب، فهمتني ولا لا؟ تو اقوى حب اللي فما هي قصة روميو وجولييت. احنا في السياسة شكون عندنا؟ عندنا الغنوشي وعندنا باجي قايد السبسي. كيما عائلة روميو ما تحبش عائلة جولييت وعائلة جولييت ما تحبش عائلة روميو، ناخبي الغنوشي ما يحبوش باجي قايد السبسي وناخبي باجي قايد السبسي ما يحبوش الغنوشي. انت فاهمه فاش قاعد نخرف؟ ايوه bien sûr. voilà، donc اما هما تحداو كيما روميو وجولييت، تحداو العالم الكل وقال تحداو العالم كيما يقول صابر الرباعي. صحيح. وربطوا علاقة غير شرعيه، فهمتني ولا لا؟ والعلاقة غير شرعية هذه جابوا بها وليد غير شرعي. صحيح، اللي هو فهمتني ولا لا؟ اللي هو ولدنا الصغيرون يوسف الشاهد. يوسف الشاهد اللي هو حتى بيدو et ça il a vraiment déclaré، فهمتني ولا لا؟ واسمع، وقول انت وراس بابا، فهمتني، tu peux même jurer، قولوا راس بابا، هذا يوسف قالها، اللي هو بيدو قال انا par contre ولا نحكي بجدي، قال انا je suis là par hasard، ولا ما تقولش باش يقول لك ما ديك prouve-le، خاطر قال لي انا je m'en fous، on s'en fout، خلي ما نجاوبوش. هو قال je suis là par hasard. هاي تقول هو قال je suis là par hasard، مش مني انا. جابوا طفل غير شرعي معناتها، فهمتني ولا لا؟ طفل غير شرعي هذا دلول ياسر، كي يمشي يقرا، فهمتني ولا لا؟ ديما يجي الخامس، شكون هم الاربعة اللي يجيو قدامه؟ انا قلت واه ça va pas, je dis non, c'est mon wifi, je pense. حتى تليفوني ما عجبتوش الحكايه. باهي، donc باش نبدا من الاول نقول bon يا جماعه، اليوم باش نحكي لكم على شنو اختصاصي. تحكي note note، خو برسمك خو tu n'es pas blanc pour rien، خذ ورقه. خير خير خير. هاي voilà، ها جاب، ها وقفت لك فيها. هاي صحيح، الحمد لله عليك، جيتي في اخر saison وقفت لي. باهي، انا اليوم باش نحكي لكم على اختصاصي اللي هو السياسه. باش نحكي في موضوع اللي انا نفهم فيه على الاخر. صحيح. يلزمك باش نحكي لكم في موضوع اللي انا نفهم فيه على الاخر، تعمل لغة سهله. اليوم انا باش نحكي في موضوع اللي انا نفهم فيه على الاخر. bien sûr، الناس الكل تعرف اللي هو اختصاصي هو السياسه. اسمع، تو واحد تو يقولوا لك واحد. القواشيه لا يقول لك هاي بوتوكس. بوتوكس وكذا. قول له انت كيف بساعدك، انا ما نفهم كان في السياسه. صحيح. مليح كان في السياسه، باش نحكي في السياسه. بالك تخيل استاذه سونيا الدهماني خير مني ولا ايمين ستار. اي. خاطرني ساكته معناتها ما نفهمش. اي. ولا لا؟ بالك تخيل سونيا الدهماني خير مني ولا مش خاطرني ساكته معناتها ما نفهمش، معناتها ما راني نفهم بالكدا ونحب نفهم ونحب نبسط الوضع السياسي في البلاد اليوم. للشعب الكل. للشعب الكل، voilà. ماني انا نحبهم على الاخر خاطر ونخاف عليهم، donc نحب نعاونهم باش يفهموا بالكدا. voilà، راهو اسمع، essaye de faire court comme ça. Après, quand c'est sur internet, ça serait bien que ça ne dépasse pas les 2-3 minutes. Ah, il faut pas, sinon c'est trop long, c'est chiant, oui, bien sûr. Non, t'inquiète, t'inquiète. Parce que plus c'est long, même moi je regarde pas quand il faut la partie. Ah. Ça, on fait un carton avec derrière. Donc tu dis, donc انت تجي السياسة كيما الحب، فهمتني ولا لا؟ تو اقوى حب اللي فما هي قصة روميو وجولييت. احنا في السياسة شكون عندنا؟ عندنا الغنوشي وعندنا باجي قايد السبسي. كيما عائلة روميو ما تحبش عائلة جولييت وعائلة جولييت ما تحبش عائلة روميو، ناخبي الغنوشي ما يحبوش باجي قايد السبسي وناخبي باجي قايد السبسي ما يحبوش الغنوشي. ما انت فاهمه فاش قاعد نخرج؟ ايوه، bien sûr. voilà، donc اما هما تحداو كيما روميو وجولييت. تحداو العالم الكل وقال. تحداو العالم كيما يقول صابر الرباعي. وربطوا علاقة غير شرعيه. فهمتني ولا لا؟ والعلاقة غير شرعية هذه جابوا بها وليد غير شرعي. صحيح، اللي هو فهمتني ولا لا؟ اللي هو ولدنا الصغيرون يوسف الشاهد. يوسف الشاهد اللي هو حتى بيدو et ça il a vraiment déclaré، فهمتني ولا لا؟ واسمع، وقول انت وراس بابا، فهمتني، tu peux même jurer، قولوا راس بابا هذا يوسف قالها، اللي هو بيدو قال انا par contre ولا نحكي بجدي، قال انا je suis là par hasard، ولا ما تقولش باش يقول لك بعديك prouve-le خاطر قال لي. لي je m'en fous، on s'en fout، خلي ما نجاوبوش. هو قال je suis là par hasard. هاي تقول هو قال je suis là par hasard، مش مني. جابوا طفل غير شرعي معناتها، فهمتني ولا لا؟ طفل غير شرعي هذا دلول ياسر كي يمشي يقرا، فهمتني ولا لا؟ ديما يجي الخامس. شكون هم الاربعة اللي يجيو قدامه؟ انا قلت واه ça va pas، بلي non، c'est mon wifi je pense. حتى تليفوني ما عجبتوش الحكايه. باهي، donc باش نبدا من الاول نقول bon يا جماعه، اليوم باش نحكي لكم على شنو اختصاصي. نحكي note note، خو برسمك خو tu n'es pas blonde pour rien، خذ ورقه. خير خير خير. اي voilà.